كسرت لي ظهري يا زيد، كسرت لي ظهري. راغب، راغب، يا راغب، راغب. أهلين أبو راغب. وينه ابنك؟ زيد بأوضته. عم بسألك عن راغب، وينه؟ خير يا أبي؟ شوف لي هالمغضوب أخوك، قل له يجي لعندي عاوزه. لك اتحرك، ليش واقف؟ أمرك يا أبي، أمرك. ما ترجع بلا. شو في يا أبو راغب؟ ابنك كسر كلمتي، ابنك عم يفشلني. لا، راغب ما بيعملها. لا أعملها يا حيف، يا حيف. راغب. ايه، وينك انت يا رجل؟ هون اخي، هون. امشي معي، ابوك عاوزك ضروري. خير؟ خير ان شاء الله، بس شكله معصب كثير. ايوه، مشان تكمل معي. شريف، شو صاير خير؟ والله ما بعرف، هلا بتشوف. صلي على النبي، صلي على النبي يا ابن الحلال. لك انا امتى كنت استنى حدا؟ كنت اذا بطلب الديب يجمد بارضه. ابنك عم يكبر راسه، ومع مين؟ معي انا ابوه، ابو راغب. ليك لي يا ابي. خليك عندك. بتوضي؟ ليش السؤال يا ابي؟ كسور عينك وانت عم تحكي معي. بتوضي؟ هات المصحف يا زيد. ليش المصحف يا ابي؟ قل لي انك ما كسرت كلمتي. معاش. خلاص، قول انك ما دست بيت المغضوب خالك. مين قال لك الحكي يا ابي؟ حلوف انك ما خالفتني، وانه كل اللي سمعته انا كذب. ما في داعي للحلفان يا ابي. كسر عينك. ما بدي حلفان يا ابي. شو؟ انا لا خالفتك ولا كسرت كلمتك، وخالي ما غلط. لسه لك عين تحكي؟ مشان الله، مشان الله يا ابو راغب. بعد هيك راغب غلطوا منك السماح. صحيح الولد مبال تلتين الخال، والعاصي خال العاصي. اخي ماله عاصي. بعد هيك سامحني يا ابي، بس كل شيء لامي. رقبتي قدامك، اذا بدك ادعسها حتى ترتاح. انقلع من خلقتي، ما بدي اشوف وشك، ويشهد الله اني غضبانة. لا لا يا ابو راغب، لا تغضب عليه، الدنيا فيها حياة وموت. ما بدي اشوف خلقتك ولا بدي اسمع حسك، واذا الك عين تبقى بالحارة ما راح تلاقي مين يرد عليك السلام. هالبيت ما بدوسه طول ما انا عايش، وان شفت حدا من اهله بتكون جنيت عليهم. وربي شاهد، والقصة بيني وبينك كبيرة، واخر الكلام زيد هو ابني وهو الوريث من بعدي. مثل ما بدك يا أبي، الله يمد بعمرك. يا أبو راغب، ما بدي اسمع حسك. أنا أبو راغب يلي بده يكسر كلمتي لسه ما خلق. إذا ما سمعت مني هلأ ما رح تسمع مني بنوب. بالناقص سمعت منك ولا ما سمعت؟ الله يسامحك يا أبو راغب، الله يسامحك. هذا آخر كلام رح تسمعه مني. أبي معصب يا عمو، هي ساعة غضب وبتمرق، بكرة بنلاقي لها حل بإذن الله. آخ يا ابني آخ، أنا ليش هيك حظي؟ والله تقيلة علي أخسر أخي وابني، والله تقيلة كتير. ما حتخسري حدا بإذن الله. ديري بالك على زيد، هلا هو بعازتك أكثر مني. الله يسامحه. يا مو والله أخوك ما بيفتن عليك، والله ما حدا بيعرف غيره يا مو، ما حدا غيره بيعرف. راغب خذ ابني هدول. لا تخافي علي، بدبر حالي. خذهم تقبرني، بتلاقيهم وقت العازة. كتر خيرك يا مو. وين بدك تروح هلا؟ خالي ماله عاصي وما غلط مع أبي، وأنا مالي غيره. الله يخليكم لبعض ويهدي أبوك. الله يحفظك. روح أمي روح، الله معك، الله يحميك، الله يعمي عليك. يا ويلي يا ويلي يا ويلي. يلا اهلا، شبك مثل مضروب على راسه؟ والله انضربت ضربة واجعة يا خال. يا اهلين بالخال، شرف. فوت فوت فوت. ابوك وجيه، هو من نوع الزعامات اللي ما بيرد على حدا، واللي بيخالفه الرأي مهما كان صغير بيصير بنظره عاصي. اللي بيقول الحق ماله عاصي خال. يا سيدي بلاهم الدكاكين، انت الصح. العصملي ماله خليفة المسلمين، وانا من رأيك. رح اقول لك شغله كمان، ابي من جوات قلبه ما بيخالفك. فهم مني خال، بيروت ما ميزت الشامي عن الطرابلسي، ولا اليمني والحجازي عن الفلسطيني. بيروت مينا كبير لكل مدن الشام، وكله عايش ضمن هالسور. بس بيروت استقلت وصارت ولاية وصار إلها والي، وأبوك عنده إرث بده يحافظ عليه وبده يأمنه من بعده. هلا هيك طلع معاه زيدي بيتأمن، أنا ما بتأمن يعني؟ أبوك بجوز يكون قرا راسك وعمل هيك لحتى يحميك. هلا هو لما قلعني وغضب علي وحرم عليكم شوفتي، هو كان فكره مشان يخليني احس بغلطي وارجع نخ قدامه، قل له يا ابو راغب دخيلك خدني تحت جناحك، جوزني اللي بدك اياه، انا بعمل مثل ما بدك، انا من ايدك هي لايدك هي. يعني هو هيك بكبر القصة لحتى يعطي دروس. خال، انت ابن عمه، مالك ابنه، حتى لو مفضل ومربيك. هي اللي ما بده يفهمها، ابوك ما بيسمع شيء الا اذا كان على كيفه، وانا ما بلومه يا اخي، هيك عقله، بس انا كمان رجال حر. ايه وانا حر خال، انا مثلك ما بحط واطي لحدا. ولانه بيعرفك هيك كبرها وكان رح يغضب عليك، انه يعني بركي بتتربى. روق وما يطوش حجرك. والله يا خال عم بحترق من جواتي، انا بحترق من جوا.